مرحبا جميعا، واليوم رح احكيكم عن الطوابع يلي بتجي غريبة شوي. تعودنا اكيد انه الطابع البريدي وحتى الطوابع التانية مثل السندريلاز مثل الطوابع المالية عادة بتجي بشكل مربع او مستطيل، يعني الجوانب اللي إلها بتجي جوانب جالسة. ولكن مع مرور الوقت ومع تطور التكنولوجيا صار عنا الإمكانية إنه نعمل أشياء مختلفة بهيدي الطوابع، مش بس بالأشكال كمان بالطباعة يلي بتنطبع على هيدي الطوابع. وأول مثل رح أعطيكم إياه، رح تلاحظوا شوي اليوم الطوابع أكتريتها من إسبانيا، لأنه مسابق إنه أنا المجموعة اللي عندي إياها من الطوابع الغريبة أكتريتها من إسبانيا، ولكن صدقوني هذه الطوابع موجودة من كل دول العالم أو من أكترية الدول العالم. أول طابع بدي فرجيكم عليه هو طابع من إسبانيا يلي هو في بقلبه شغلتين مميزين. الشغلة الأولى هي إنه الطريقة يلي نقص فيها الطابع من تحت منها طريقة جلسة، تقريبا بتشبه نقاط من الدم، بالإضافة إنه في عنا استعمال لون الفضي يلي هو يعتبر مثل السبوت كولر. واللون الفضي لما يستعمل بينطبع الطابع بالأربع ألوان يلي هن الأحمر أزرق أصفر وأسود، الصيان ماجنتا يلو والبلاك. ومن بعدها بينحط سبوت كولر، بينحط نوع من التلوين المعدني على مناطق معينة يلي بدنا نبرزها بهذا الطابع. مثل تاني على طابع استعمل فيه مواد مختلفة هو طابع من إسبانيا كمان، يلي هو طابع عن كرة السلة الباسكتبول. وبهذا الطابع تم استعمال شبكة حقيقية، تم استعمال نوع من الخيطان وبتتلزق هيدي على الطابع، بالإضافة إنه الطابة مقصوصة من فوق، هي نافرة عن طابع بحد ذاته. وهذا الشيء أكيد بتزيد من أناقة وجمال طابع. هذا الطابع يستعمل منه بس حاطينه منظر أو للتجميع. في طوابع تانية مثلا طابع شفاف يلي هو عن التلوين الإزاز، وهذا الطابع الشفاف عاملينه عن الإزاز الملون، بيطبعوه على نوع من البلاستيك حتى يكون شفاف. في تقنيات تانية تستعمل لطباعة الطوابع، وواحدة منهم هي الهولوغرافي. الهولوغرافي بتسمح لصورة معينة إنها تتنقل على الطابع بحد ذاته. الطريقة يلي بينعمل هيدا الطابع هو إنه بينطبعوا 4 صور بخطوط كتير رفيعة، وبينحط فوقهم نوع من الإزازة الشفافة، بهذه الحالة تجي بلاستيك، عندها مثل عدسات كتير صغيرة، كل عدسة بتقعد على خط من هول الخطوط اللي انطبعت، وبتسمح للصورة إنه تتغير لما بيتغير الطابع. وهيدي الصورة تسمح مثلا هيدي السفينة إنه تنتقل. طوابع تانية مثل هيدا الطابع هو بالحقيقة هيدي الدويرة اللي بالنص، ولكن الغلاف نتاع الطابع أو الورقة التكملة للطابع بهيدي المنطقة هون، وهلا رح فرجيكم إياها على مكبر. إذا حطيناه على أسطوانة نقدر نسمع الموسيقى نتاعت بيتهوفن. فهيدي ممكن نستعمل الطابع بحد ذاته، وممكن نبعت الطابع كله إذا كان أكيد المكتوب بيسمح هيدا الشيء، إنه نبعت هيدا الطابع عبر البريد. طابع تاني شوي مختلف عبر استعمال خشب البالسا يلي بينطبع عليه الطابع، وهذا الطابع عليه التلزيق اللي له، نقدر نلزقه على أي مكتوب أو بطاقة بريدية وبينبعت. وهذا الطابع بقيمة 3.80 €، يلي هو كافي تيبعتوا أي رسالة. هذا منه بس للهواة، هذا في منهم تم استعمالهم. بالذات الوقت في عنا منطقة مخرمة يلي بتضيف على التصميم اللي لهم تاع الطابع. منكفي بالطوابع الغريبة، في عنا طابع يلي بيحتفل بورق اللعب يلي يستعمل بإسبانيا، لأنه في أنواع مختلفة من ورق اللعب يلي تستعمل حول العالم. بإسبانيا بيستعملوا نظام شوي مختلف عن النظام يلي بتستعمله فرنسا، وهو النظام اللي يستعمل بالعالم العربي، النظام الفرنسي. النظام الإسباني بيستعمل رسومات مختلفة للأربع أنواع من الورق. فإذا بيسموه بالإسباني دينيرو، يعني مصاري أو العملة.
بيستعمل الباستون يلي هي البستونة، بيستعمل الكوبا يلي هي القبة، وبيستعمل الاسبادا يلي هي السيف او السبيتي. والتسمية بالعربي قبة سبيتي وديناري وبستوني اجت بالحقيقة من الإيطالي اللي هي قريبة للغة الإسبانية، لأنه كمان بإيطاليا بيستعملوا رسومات قريبة من هيدي الرسومات. منكفي بالطوابع الغريبة منشوف هيدا الطابع التخريم اللي إله على شكل رقم 150 مع أنه ما مبين كتير، لأنه هيدا احتفال بالعيد 150 لمنظمة الجغرافيا الوطنية بإسبانيا. والتخريم نحن نقدر لما بنعمل الطابع مش ضروري يكون جالس، بيقدر يشكلوه بالشكل يلي بدنا إياه. طابع تاني من الطوابع الغريبة هو هيدا الطابع يلي إذا انسلخ ونحط على الجلد مع مي بيعمل تاتو، لأنه هيدا طابع بيحتفل التاتو يلي بينعملوا بإسبانيا وعاملينه جاي بالقلب، لأنه مثل التاتو يقدر ينحط فرضا على الجلد وبينحط ساعتها مي وبينتقل هذا الطابع على الجلد إذا حبينا. طابع آخر من الطوابع الغريبة هو هذا الطابع يلي بيحكي عن العملات، لأنه عادة في أشخاص كتير بيحبوا يجمعوا عملات بالإضافة للطوابع. والمختلف فيه لهذا الطابع هو إنه بالجهة الثانية للطابع عاملين طابع ما له قيمة، هو تكملة للطابع الأساسي يلي فيه آخر عملة من البسيتا يلي أصدروها، وعاملينها تكون نافرة بالإضافة لاستعمال الألوان المعدنية. من الطوابع الغريبة واللي مختلفة هذا طابع مصنوع من الكرتون، وانعمل قصدا من الكرتون، عليه الصمغ من ورا من شان يتلزق. ولكن هذا الطابع الشيء المميز فيه انه الدويرة اللي جاية هون بالنص هي عدسة. هيدي عاملينها احتفال بهواة الطوابع، وهيدي العدسة هي العدسة واحدة من العدسات اللي نستعملهم تنقدر نشوف بالضبط التفاصيل انتعيت الطوابع. فاحتفالا لهواة الطوابع عملوا طابع بقيمة 4 يورو من كرتون مقوى من شان يقدر يحملها للعدسة، والعدسة ملزقة من وراء على هيدا الطابع. كمان احدى الطوابع المميزة هو طابع رنفي. رنفي هي الشركة الوطنية للسكة الحديد بإسبانيا. إذا منلاحظ الترين ظاهر شوي عن الطابع، فإذا الطابع بيتلزق وبتتلزق معه هذا الجزء تيكون إنه شيء مميز على المكتوب. وهذا الطابع عندي منه هذا الطابع بعده جديد ولكن عندي منه مستعمل، فهذا منه بس إنه للهواة تيجمعوه، هذا كمان استعمل بالبريد. هيدي هي مجموعة من الطوابع، هو بالحقيقة منا مجموعة طوابع ولكن هي طابع واحد بقيمة 5 يورو مع الشيت اللي له، مع الورقة اللي له. هيدي ممكن ما تبين على كاميرا لأنه هيدا بدها عينتين تتنشاف بالضبط. تصاميم تيجي نافرة باستعمال ذات التقنية اللي فاجأتكم إياها يلي بتسمح إنه نحط أكتر من صورة على الطابع. ورح أعطيكم مثل تاني على هاي التقنية باستعمال هذا طابع من الولايات المتحدة عن السحر، عن السحر يلي بينعمل على المسارح. وهذا الأرنب بيظهر من برنيطة انتهيت الساحر، والطابع بحد ذاته هو مثل ما قلت لكم بيجي عدة صور محطوطة بخطوط كتير رفيعة ومحطوط عليهم نوع من العدسة يلي بتسمح إنه كل ما برمنا الطابع نشوف وحدة من الصور المختلفة. بالإضافة لهذه الطوابع في عنا طابع من إسبانيا أو شيت من الطوابع عليها ثيرموكروميك إنك، نوع من الحبر يلي لما بيتعرض للحرارة بيصير هذا الحبر شفاف.
فمنشوف هيدي الورقة، ولكن لما نعرض منطقة معينة من الطابع للحرارة منلاحظ انه اختلف التصميم اللي إلها وبينت الصورة اللي كانت وراء هيدا النوع من الحبر. هذا كمان استعمل بواحد من الطوابع للولايات المتحدة الأمريكية عن خسوف الشمس. اللحظة يلي منعرض أي نوع من الحرارة عادة من الأصبع، الحبر ساعتها بس يتعرض للحرارة بيصير شفاف وبيبين القمر يلي هو بيكون مسكر الشمس بهذا التصميم. تصميم آخر هالمرة من كندا في هولوجرام يلي بيبين كأنه صورة ثلاثية الأبعاد، وهذه التقنية بتنعمل على عكس التقنية الأولى اللي قلت لكم بتنعمل الصورة بخطوط. هيدي لا، منعرض نوع من الفيلم الخاص لأشعة ليزر معكوسة عن المجسم يلي بدنا نعمله ثلاثية الأبعاد، وندمجه بشعاع ليزر بيكون مفصول من قبل. لما بيطبوا اثنيناتهم على الفيلم الخصوصي لهيدي النوع من الصور يلي بيسموه هولوجرام، بيتفاعلوا مع بعض الضوء يلي جاي من المجسم والضوء الصافي يلي منطلق من أشعة الليزر تيعملوا نوع من التداخلات بهذا الفيلم، وبيصير نقدر نطبع منه صور ثلاثية الأبعاد. وأخيرا عندنا طابع من لبنان يلي هو عن الكاتب الشهير جبران خليل جبران، واستعملت من بعد الطباعة انضاف له على الطوابع بحد ذاتها وعلى الحرف نتاع الورقة انضاف له مادة ذهبية بتعكس مع الضوء. بتمنى تكون عجبتكم هيدي المجموعة اللي هلا فرجيتكم إياها من الطوابع المميزة، وإن شاء الله المرة الجاي بشوفكم بفيديو جديد ومعلومات جديدة.